يلا نعمل أطيب دجاج بالفطر مع الرز بالشعرية. بطنجرة حامية على النار بدي انزل ببصل صغيرة مقطعة وبحط ثوم، بس يدبلوا منيح بننزل عليهم الفليفلة، وبعدين بننزل الدجاج، بس يستوي بنحط معلقة دبس البندورة، وبعدين بنحط الفطر، وآخر شي الملح والبهارات، فلفل أسود، بابريكا، زنجبيل وزعتر، وكاسة صغيرة من مرقة الدجاج. للرز أنا بحط كاسة شعرية وكاستين رز ومعلقة سمن بلدي، بحركهم بقليهم شوي مع بعض، بعدين بحط الملح ومرقة الدجاج بتركهم ليستووا. صارت جاهزة أطيب دجاج مع الفطر ورز بالشعرية. لا تنسوا تجربوها وتدعولي.